كنتمنوا انه هذا المهرجان هذا يزيد يستمر باش يبقى واحد النقطه اللي التقوا فيها المبدعين السينمائيين المغاربه، وان شاء الله نتمنوا انه يكون من الاشياء اللي تاسس على اساس ان السينما في المغرب تقدم اكثر باللقاء ديال الفنانين ديال المبدعين ديال تبادل الافكار تبادل التجارب ما بيناتهم. هذه نقطة مهمة كيتيحة لنا هذا المهرجان، تشكر عليه المنظمين المركز السينمائي ووزارة الثقافة اللي كينظموا هذا المهرجان، ونتمنى إن شاء الله أنه السينما ديالنا تطور أكثر وأكثر. وهذاك العمل اللي كنقوم به تما أحسن لي بكثير من سيدة لطيفة. أنا جد سعيد أنني حاضر في الدورة 24 مهرجان الوطني للفيلم المغربي، جد سعيد كذلك باش نحضر التكريم ديال الصديق العزيز والفنان اللي كيستحق ألف تكريم وتكريم، سي محمد الشوبي اللي كنتمنى له الشفاء العاجل، والفنانة فاطمة بن مزيان، فهذا تكريم من نوع خاص واللي هذه الالتفاتة كنشكر المركز السينمائي عليها. جيت سعيد كذلك بهذا المهرجان لأنه هذه سنوات ما جيتش ليه، الآن جيت تشوف واحد الحلة جديدة، وحنا فخورين بهذا المهرجان وكنقول هنيئا لنا وهنيئا للسينما المغربية، وكنتمنى للسينما المغربية كل التوفيق والنجاح. فرحانة بزاف بالحضور ديالي في هذه الدورة 24 المهرجان الوطني للسينما بطنجة. أكيد أنه حنا ساكنة طنجة كان فرحانين باش نستقبلوا الفاعلين في هذا الميدان، هذا مخرجين منتجين يكونوا يعني محليين أو أجانب، الجمهور أنه يجي يشاهد معنا هذه الأفلام، هذا عرس أكيد في قصر الفنون يعني والثقافة، يعني شيء كيفرح وكي يعني أنا مفتخرة بزاف بهذا العمل وهذا الإنجاز الرائع اللي تم على مستوى مدينة طنجة. احنا جينا نحضروا الدورة 24 مهرجان السينما الوطنية المغربية، عندي مشاركة في جوج ديال الأفلام، فيلم طويل لا ديرنيير ريبيتيسيون وفيلم قصير مودافيون اللي غيكون في لي كومبيتيسيون بجوج، ونتمنى إن شاء الله يكون مستوى هذه المرة هذا العام يكون عالي شوية باش ننميو شوية السينما المغربية ويكون آفاق مستقبلية جميلة جدا. مسألة التحكيم السيد محمد مفتكر مخرج وكاتب سيناريو، نشكره كذلك على الحضور. كنتواجدوا في افتتاح الدورة 24 المهرجان الوطني للسينما، طبعا 24 سنة من السينما الوطنية، فرحانين أننا نشوفوا أفلام جديدة اللي تصورت مؤخرا، أفلام وثائقية طويلة قصيرة، أفلام الطلاب، دورة إن شاء الله غتكون ناجحة بحجم اللي ماستر كلاس اللي فيها، بحجم النجوم، وكذلك بحجم الأفلام اللي كاينة. دابا